إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فهي زادنا للقاء الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. عباد الله، إن أوجب الواجبات على العباد معرفة توحيد الله تعالى وما يناقضه من الشرك والخرافات والبدع، لأن التوحيد هو الأساس في دين الإسلام، وهو الأصل الذي خلقنا لأجله ودعا إليه جميع أنبيائه ورسله. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال سبحانه وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. واعلموا عباد الله أن قبول الأعمال متوقف على تحقيق التوحيد، وكمال تحقيقه من أسباب دخول الجنة بلا حساب ولا عذاب. عباد الله، وإنا مما يضاد التوحيد التطير، وهو من العقائد الفاسدة التي أبطلها الإسلام وحذر منها أشد التحذير. والتطير مصدر تطير تطيرا، وطيرة وهو التشاؤم بالأشياء واعتقاد أنه يصيب الإنسان منها شيء من الشر، وأصل مأخوذ من الطير، لأنهم كانوا في الجاهلية يتشاءمون بالطيور. كان إذا خرج أحدهم لأمر قصد عش طائر فعيجه، فإذا صار من جهة اليمين تيمن به ومضى في الأمر، ويسمون الطائر السالح. أما إذا صار جهة اليسار تشاءم ورجع عما عزم عليه، ويسمى الطائر هنا البارح. قال النووي رحمه الله تعالى: التطير التشاؤم، وأصل الشيء المكروه من قول أو فعل أو مرئي. وكانوا يتطيرون بالسوانح والبوارح فينفرون الظباء والطيور، فإن أخذت ذات اليمين تبركوا به ومضوا في سفرهم وحوائجهم، وإن أخذ
ذات الشمال رجعوا عن سفرهم وحاجاتهم وتشاءموا بها. والتطير عقيدة جاهلية، بل إنها موجودة في الأمم القديمة، ولم يحكي الله تعالى التطير إلا عن أعداء الرسل، كما قالوا لرسلهم إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وهؤلاء قوم فرعون تطيروا بموسى ومن معه، يعني تشاءموا بموسى عليه السلام وبمن معه من المؤمنين. قال تعالى فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه. الحسنة المراد بها هنا الخصم والأرزاق ونزول الأمطار. قال لنا هذه استحققناها على الله بأفعالنا فنحن نستحق هذا، ولا يعترفون أنه فضل من الله تعالى، بل ينسبون هذا إلى استحقاقهم وأنهم حصلوا على هذا الشيء بسبب أنهم ناس أهل خير. وإن تصبهم سيئة، المراد بالسيئة هنا الجذب وانحباس الأمطار وشح الآبار وتلف الثمار، فإنهم ينسبون هذا إلى موسى عليه السلام ومن معه من المؤمنين، فيقول هذا أصابنا بسببهم فتطيروا بخير الناس، والحق أن موسى ومن معه من المؤمنين هم سبب الخيرات وهم سبب البركات، لأن الرسل عليهم الصلاة والسلام يصلحون في الأرض بالطاعات فتنزل الخيرات، كما قال تعالى ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. وكذلك ثمود تطيروا بصالح عليه السلام لما دعاهم إلى الله سبحانه وتعالى قالوا طيرنا بك وبمن معك. وكذلك أهل القرية الذين ذكرهم الله تعالى في سورة ياسين لما جاءتهم الرسل قال تعالى واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم يعني تشاءمنا بكم وما جئتمون بخير. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. هددوا الرسل وقالوا ما رأينا منكم إلا الشر فرد عليهم الرسل قالوا طائركم معكم أي ما أصابكم فأنتم سببه بكفركم وذنوبكم وعصيانكم وكذلك المشركين. تطيروا بمحمد صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين وإمام المرسلين، تطيروا به كما قال تعالى وإن تصبهم حسنة يقول هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقول هذه من عندك. يخاطبون النبي صلى الله عليه وسلم تصبهم حسنة يعني خير وخس ونبات وزروع وخيرات يقول هذه من عند الله. نعم هذا صحيح أنها من عند الله، الله هو الذي أنزلها. وإن تصبهم سيئة قحط جد شح في الأرض يقول هذه من عندك بسببك يا محمد وبسبب أسباب. قل كل من عند الله كل بقضاء الله
وقدره. الخس والجد والقحط كله من عند الله وبقضائه وقدره، ولكن الخس والخيرات سببها الطاعات، وأما الجد والقحط وانحباس الأمطار سببها المعاصي والسيئات. عباد الله، لقد كثرت صور التطير والتشاؤم في هذا الزمان. صار الناس يتشاءمون بأيام معينة أو ساعات محددة أو أعداد معينة مما لا ينقضي منه العدد. فالرافضة يكرهون التكلم بلفظ العشرة أو فعل شيء يكون عشرة. حتى في البناء لا يبنون على 10 أعمدة ولا 10 جذوع ونحو ذلك، لكونهم يبغضون خيار الصحابة وهم 10 المشهود لهم بالجنة. يبغضون هؤلاء إلا علي بن أبي طالب رضي الله عنه. وفي الغرب يتشاءمون بالرقم 13، ولذلك حدثت بعض شركات الطيران من ترقيم المقاعد كما حدثوا في ترقيم المصاعب والأدوار في العمائم الكبار. وآخرون يتشاءمون بالألوان كاللون الأحمر، وبعضهم يتشاءم بنعيق البوم والغراب ورؤية الأعور والأعرج والعليل والمعتوه. وبعض الناس الجهلة يتطيرون ويتشاءمون بأهل الصلاح وأهل الاستقامة وبالدعاة الأخيار، ويظنون أن كل مصيبة وبلية ومشكلة حلت في الأمة أن سببها هؤلاء أهل المساجد، هم سبب الفتن والمصائب. وهذا في الحقيقة من صفات المشركين وأعداء الأنبياء والمرسلين كما مر بنا آنفا. عباد الله، فمن تطير بأيام معينة أو شهور أو ساعات أو أصوات أو طيور أو حيوانات أو رؤية أقوام أو أرقام أو ألوان أو رؤية أصحاب العاهات فقد انخرم توحيده. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا عدوى ولا خيرة ولا هامة ولا سفر. أخرجه البخاري ومسلم. والعدوى انتقال المرض من شخص إلى شخص أو من بهيمة إلى بهيمة أو من مكان إلى مكان. والرسول صلى الله عليه وسلم لا ينفي هذا، وإنما ينفي العدوى التي كان يعتقد أهل الجاهلية، أو أن المرض يعدي بنفسه دون تقدير الله سبحانه وتعالى وإرادته. ولهذا فقد ينام المريض بجانب الصحيح ولا يصاب وقد يصاب. ووجه التفريق بين الحالتين أن هذا راجع إلى مشيئة الله جل وعلا وقدره. وقول صلى الله عليه وسلم: ولا خيرة، هذا نفس معناه لا تتطيروا، فالطيرة ليس لها أصل بخلاف العدوى. وقوله صلى الله عليه وسلم: ولا هامة، الهامة طائر يسمى البومة، وكان العرب يتشاءمون به إذا وقع على بيت أحدهم قال: نعى إلي نفسي، قال: نعى إلي نفسي أو أحدا من أهلي. وهذا التشاؤم، فالتشاؤم بالبوم لا يزال إلى يومنا هذا. كان يتشاءمون بها ويقولون البوم لا يقع إلا على الخراب. وبعض أهل الجاهلية يزعمون أنه إذا قتل القتيل ولم يؤخذ له بالصار فإنه يخرج منه طائر يسمى الهامة ويصوت: اسطون اسطون، يعني خذوا بالصار. وقول صلى الله عليه وسلم: ولا سفر، هذا فيه قولان لأهل العلم. القول الأول أن المراد بالسفر شهر سفر، لأنهم كانوا في الجاهلية يتشاءمون بهذا الشهر فلا يتزوجون فيه ولا يسافرون ولا يتاجرون،
ويعتقدون أنه شهر مشؤوم. فرد عليهم النبي صلى الله عليه وسلم بأنه ليس هناك سفر مشؤوم، وإنما هو شهر من أشهر الله تعالى ليس فيه شؤم ولا شر. والقول الثاني أن المراد بسفر مرض يكون في المعدة يزعمون أنه يعدي غير المصاب به، ولكن سواء قيل هذا أو هذا فكله منفي، فالأمر كله بيد الله، ولا دخل للشهور ولا دخل لغيرها في هذا الأمر. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين والسراج المنير، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد عباد الله، الطيرة شرك بالله تعالى. فعن ابن مسعود رضي الله عنه مرفوعا: الطيرة شرك، الطيرة شرك، وما منا إلا ولكن الله يذهب بالتوكل. رواه أبو داود والترمذي وصححه، وجعل آخره من قول ابن مسعود رضي الله تعالى عنه: الطيرة شرك، الطيرة شرك. التكرار هنا للتأكيد والمبالغة في البلاغ، وذلك يدل على أن الطيرة كانت منتشرة في الناس في ذلك الوقت، فلهذا بالغ الرسول صلى الله عليه وسلم في النهي عنها وأخبر أنها شرك. وقول صلى الله عليه وسلم شرك مطلق، قد يكون شركا أكبر وقد يكون شركا أصغر، وفي ذلك تفصيل، وهو أن الإنسان إذا اعتقد أن فعل الطيرة هو الفاعل بنفسه دون الله فهو شرك أكبر، لأنه جعل لله شريكا في الخلق والإيجاد. وأما إذا اعتقد أن الله جعله سببا لذلك فهذا يكون شركا أكبر. وقول صلى الله عليه وسلم: وما منا إلا ولكن يذهب بالتوكل، هذا من كلام ابن مسعود رضي الله تعالى عنه، يقول: يقع في قلوبنا شيء من الطيرة، وهذا لا يؤاخذ عليه الإنسان، فإذا رأى شيئا يكرهه أو يخاف منه فعليه أن يمضي إلى حاجته ويتوكل على الله جل وعلا. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: من ردته الطيرة عن حاجته فقد أشرك. ومن حديث الفضل بن عباس رضي الله عنه: إنما الطيرة ما أمضاك أو ردت. عباد الله، ولا علاج من التطير والتشاؤم إلا بثلاثة أمور. الأمر الأول صدق التوكل على الله وتفويض الأمور إليه دون غيره جل وعلا، واعتقاد أنه تعالى مالك النفع والضر دون سواه، وأنه تعالى له الأمر كله وله الخلق كله وإليه يرجع الأمر كله، بيده وحده ملكوت كل شيء، قضاء نافذ وقدره كائن، لا مانع لما أعطاه ولا معطي لما منعه ولا راد لما قضى ولا واصل لما قطع. هو سبحانه المؤمل وحده لكشف كل بلاء ودفع كل بأساء. قال تعالى: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وفي الوصية العظيمة من المصطفى صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن عباس رضي الله عنهما
قول صلى الله عليه وسلم: واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. الأمر الثاني أن يمضي العبد في حياته التي أرادها ولا يرجع عنها بسبب السيرة. الأمر الثالث الدعاء، بأن يدعو الله تعالى بالدعاء الذي أرشد إليه النبي صلى الله عليه وسلم، وهو أن يقول: اللهم لا يأتي بالحسنات إلا أنت، ولا يدفع السيئات إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بك. وهذا دعاء عظيم فيه توكل على الله، وفيه اعتراف بأن الذي يأتي بالحسنات ويدفع السيئات هو الله تعالى وليست السيارة، وأنه لا حول ولا قوة إلا بالله. لا أحد يحول من حال إلى حال إلا الله سبحانه وتعالى. والدعاء الثاني: اللهم لا خير إلا خيرك، ولا خير إلا خيرك، ولا إله غيرك، لا خير إلا خيرك، أي لا أحد يجلب الخير إلا الله تعالى، ولا خير إلا خيرك، لا يصيبك شيء إلا بإذن الله وأمره ومشيئته وبسبب ذنوبك، ولا إله غيرك، لا معبود بحق سواك. وهذا اعتراف بالتوحيد ونفي بالشرك عباد الله، ولا بأس بالتفاؤل. وقد كان صلى الله عليه وسلم يعجبه الفأس. فعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا عدوى ولا خيرة ويعجبني الفأس. قالوا: وما الفأس؟ قال: الكلمة الطيبة، وفي لفظ الكلمة الصالحة، وفي لفظ الكلمة الحسنة. قول صلى الله عليه وسلم: ويعجبني الفأس أن يسرني. والفأل بينه بقوله الكلمة الطيبة. فالكلمة الطيبة تعجب صلى الله عليه وسلم لما فيها من إدخال السرور على النفس والانبساط والمضي قدما لما يسعى إليه الإنسان. وليس هذا من السيرة، بل هذا مما يشجع الإنسان، لأنها لا تؤثر عليه بل تزيد طمأنينة وإقداما وإقبالا. والفرق بين السيرة والفأل أن السيرة سوء الظن بالله، والفأل حسن الظن بالله. والنبي صلى الله عليه وسلم قد أبان عن مقتضى الطبيعة البشرية، كما أخبر عن ذلك ابن القيم رحمه الله تعالى، مثل حب صلى الله عليه وسلم الحلوى والعسل، وقال: حبب إلي من دنياكم، وذكر النساء والطيب، وكان يحب حسن الصوت بالقرآن والآذان، وبالجملة كان يحب كل كمال وخير وما يفضي إليهما. والفأل ليس محصورا في الكلمة الطيبة، بل هو شامل لكل ما ينصلح به الصدر ويؤمل به الخير، سواء كانت كلمة طيبة أو اسما حسنا أو شخصا صالحا أو مكانا طيبا مر عليه، فهذه كلها داخل في حسن الظن بالله تعالى. ولهذا كان يعجبه الفأل، لأنه من حسن الظن بالله سبحانه وتعالى. ومما يدل على عدم حسن في الكلمة الطيبة أنه لما أقبل سهيل بن عمرو في قصة الحديبية ليتفاوض مع الرسول صلى الله عليه وسلم ورآه مقبلا، قال صلى الله عليه وسلم: سهل لكم من أمركم، فكان على نحو ما أمل وحصل بمجيء الخير. هذا وصلوا وسلموا على خير الوراء والنبي المصطفى محمد بن عبد الله كما أمركم بذلك ربكم جل وعلا. فقال تعالى في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم فقهنا في ديننا، اللهم علمنا ما جهلنا، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الملة والدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.